شلون نتعقل من خلال القرآن ان هناك مرحلة من المراحل الله يرسل صالح، الله يرسل مصلح، الله يرسل مرجع؟ هاي شلون نتعقلها كدليل قرآني؟ وعنده اتصال بالوحي، عنده اتصال بالسماء، عفوا مو بالوحي، بالسماء. يعني بمعنى شنو؟ بين قوسين، لا تنسى رجال مفهم، المؤمن لا يوحى اليه، لا يكون محدثا، وانما يكون شنو؟ مفهما، يفتهم، اما يطب بشغله ما يخربطها. واحنا من فضل الله التيار الصدري ما طبينا بشغله اذا ما خربطناها. خلينا نصلي كل يومية ركعتين شكر وندزها للمقتدى الصدر، اللي هو الدفه، كل ما نلوف هيك يرجعنا، نلوف هيك يرجعنا، نتقدم يرجعنا، نتاخر يرجعنا. وانا اقولها وبايمان قاطع ويحاسبني.